bend, then you hit it, then you see I hit it, bend, then you hit it, then you see I bend, then you hit it, then you see I hit it, bend, then you hit it, then you see I bend, then you hit it, then you see I hit it, bend, then you hit it, then you see I bend, then you hit it, then you see I hit it, bend, then you hit it, then you see I go bend, then you hit it, then you see I hit it, bend, then you hit it, then you see I bend, then you hit it, then you see I hit it, bend, then you hit it, then you see I go bend, then you bend, then you see I bend, then you bend, then you see I go bend, then you bend, then you see I. It doesn't get better, get better. It doesn't get better than this. It doesn't get better than this. Shines like coral in New Zealand. You got me spinning, you got me going crazy, and I'm
My plane is boarding soon and it's so plain to see. أهواك بلا أمل وعيونك تبسم لي وورودك تغريني بشهيات القبل وورودك تغريني. Bustin' out the bando, a nigga. عسلامة. نعرف عندي برشا ما عملت لكم حتى فيديو، ما عملت لكم حتى بوست، ما عملت حتى شيء، وهذا كل خاطر نحضر لكم في الجيف واي هذا. عندي توا شهرين نحضر فيه. قيمته الجيف واي هذايا 5000 دينار. حبيت نهدي لكم الكادوات هذوما اللي لميتهم من 10 سبونسور على خاطركم في بيريود قصيره وصلتوا لي في يوتيوب 2500 ابوني وفي باج فيسبوك بريسك 9000 ابوني، وكلكم فريمون تبعوا فيا بالكدا، تبعثوا لي في المساجات لي كومونتير نتاعكم بريسك ديما باهين، تشجعوا فيا تقولوا لي يعطيك الصحه كي نهبط فيديو نبدا تعب عليها بالرسمي نحسكم تعجبكم بالحق وتقولوا لي يعطيك الصحه وكونتينيو وتبعثوا لي ديما سورتو في المساجات، اكثر حاجه تفرحني. ودونك مشيت كلمت بليزيور سبونسور، اكثر برشا من لي سبونسور اللي اليوم قالوا لي اوكي وعاونوني على الجيف واي هذايا. ولميت لي كادو، عملت الماكسيموم باش نلم برشا كادوات باش نجم نعمل بليزيور غانيون. دونك نحب نقول لكم ميرسي بوكو اللي نتوما ديما معايا وتبعوا فيا، وحتى مره ما حسيت هكا كو فو مافي لاشي وكل شيء. دونك اليوم عملت لكم 9 غانيونت. كل غانيونت باش تربح ان لو فيه بليزيور تروك جونغ ماكياج، ديكوراسيون، دي اكسسوار ايتترا، تشوفوا على عينيكم. دايوغ نورمالمون راكم ريتو لي سبونسور اللي عاونوني باش تشوفوا الكادوات اللي عطاوهم لكم. دونك اقعدوا تفرجوا في الليلو، بعد كده نقول لكم لي كونديسيون اللي باش نجموا تشاركوا في الجيف واي هذايا، وان شاء الله يعجبكم. اللولو لقيتو ان بو بلو دو 2000 دينار. لا بارتيسيباسيون تاع كيسس بيوتي شوبس في اللو هذايا قيمتها 540 دينار. اول كادو عطيته لكم كيسس بيوتي شوبس هو بارفان هذايا يدزيل 100 مليلتر بارفان اود بارفان تاع غيرلان، هذايا قيمته 285 دينار. فرانشمون سي ان بارفان ياسر بنين يعجبني على الاخر، انا ايديل نحبها برشا البارفان. عطاتكم 3 روج ا ليفر لوريال، الوانهم ياسر يفرقوا نتاع الصيف ونتاع الشتاء، انا يعجبوني برشا، سي دي بازيك كو اي طفله لازمها عندها لي كولور هذوما، لو روج لو روز اي لو روز بيبي، انا مغرومه بهم على الاخر، نعم فيهم بريسك بيريود هذايا كل نستعمل في لي 3 كولور هذوما. عطاتكم زاده 3 ابليكاتور نتاع ماكياج ايزادورا. دونك عطاتكم لو بانسو نتاع الفون دو تان نتاع البلوش واللوبيت نتاع البودر ليبر ولا نتاع البودر بصفه عامه. عطاتكم 2 فيرني ياسر مزيانين زاده ايزادورا، ان روز ان بو فيولي اي ان بيج هكا لاكي شويه. عطاتكم لو بلوش نتاع ايزادورا زاده، وعطاتكم حاجه طياره مش نورمال تعجبني على الاخر وبارفيت على الاخر، هو الماسكارا هذايا فوليوم مليون دو سيل نتاع لوريال
ماسكارا ياسر تحفون باش يعجبكم لا غانيونت نتاع لو هذايا باش يعجبها على الاخر انا جو لو غارونتي. دونك زاد خديت لكم عند لا فيلا دو بورجوار هذوما بيض مزيانين على الاخر، انا عجبوني سي ان كود كور من عند لا فيلا، خديت لكم منهم وانا عندي منهم زاده. دونك هذايا الكادو نتاع لا فيلا. وعندكم ان كادو من عند اسما زيد ديزاينز، هي سي اون كرياتريس تونسيه نتاع دي بيجو، سي اون بلوغوز زاده. تنحط لكم بيان سور الباج نتاعها بعديك سا سغا اون دي كونديسيون، معناها تنحط لكم الباج فيسبوك نتاعها. عطاتكم لو كوليي اي لو براسلي هذوما نورمالمون كلكم بريسك تعرفوهم لي زاكسيسوار نتاع اسما. دونك انا اخترت لكم هذوما لي بازيك بالطبيعه، كل شيء اخترته بريسك دي بازيك باش هكاك نكون متاكده اللي باش تعجبكم الحكايه. وعندكم من عند تسكاني مون كود كور نتاع الصيف هذايا اللي هو انا معناها نلبس فيه ديما لي شوسور لي اسبادري هذوما كولور فير دو ياسر مزيانين ياسر مرتاحين. انا بالرسمي سي ان كود كور وديما نلبس راهو نخرج بيه بارتو ما بارتو ياسر يعجبني. جيسبر انت زاد اللي باش تربح عجبك. وعندكم من عند فلور دو ليس ان بون كادو فيه حمام فيه بروشينغ فيه ايبيلاسيون سورسيل سور ليف وفيه بوز فيرني. فوالا دونك تمشي الفلور دو ليس تعطيها لو بون كادو تمشي تقد الفازات اللي تحب عليهم الكل. واخيرا حاجه ياسر تفتق وانا فرحانه بها على الاخر اللي نجمت نعمل معناها اللي نجمت نعمل كولابوراسيون مع توني تمبلتون لو فوتوغراف دو اوازيس ارت ستوديو اللي في مون بليزير. انا خديت لكم un bon de shooting قيمته 1400 دينار toute une journée de shooting professionnel. عندكم نهار كامل باش تعملوا فيه مكياج وشعركم وستايلينغ وهو يعمل لكم بليزيور فوتو بليزيور بوز، هو يكوتشيكم كيفاش تيقفوا كيفاش تعملوا هكا دي بوز مزيانين وبيان سور من بعديك يعطيكم تصاوركم. دونك فوالا هذايا لو الاول. لو الثاني قيمته 1150 دينار، لو دوزيام لو 1150 دينار. خديت ان لو دو مكياج من اون مارك كي سابيل استرا، تتباع في كيسس وزاد عندهم دي بوان دو فونت انا اللي نعرفها في شامبيون لافايت. دونك استرا هذايا سي اون مارك كي سو فون في كيسس وفي بلايص اخرين. نحط لكم ان توكا الباج نتاعهم انا خاطر سا سغا اون دي كونديسيون وتعرفوا لي بوان دو فونت الكل. دونك اول حاجه بعثت لكم لا مارك استرا، هي لي 3 روج ا ليفر هذوما اللي هما زاده ان كود كور عندي انا. فوالا عندكم لو روج غامق بوردو، عندكم لو روج ان بو روزي وعندكم لو نيود. سي دي بازيك. ان ماسكارا اي ان ايلاينر. بعثولكم دو فيرني ان نوار اي ان روج مش دي بازيك برك هذوما غادي شويه. وبعثولكم ان بلاش اي ان فار ا بوبيير، ان بلاش روز اي ان فار ا بوبيير ان جون بايتي. وعندكم بيان سور من عند اسما لو دو براسلي اي دو كوليي اللي انا ياسر عجبوني دونك اخترت زاد لو دوزيام لو لو ميم. وعندكم من عند بارفوا اللي انا اخترتهم هذوما سي مون شوا وان شاء الله يعجبكم. حبيت نعطيكم شويه من ذوقي فماشي ما يعجبكم. لو بورتفوي هذايا هاهو كبير شويه خاطر يهز كل شيء وفيه فريمون عجبني على الاخر. هذايا بالرسمي تستحقوه على الاخر. فين تحطوا لي كارت لهنا تحطوا فلوس ولا حاجات ما تحبوهمش يذيعوا، وهنا زاد تحطوا دي كارت. عندكم لهنا بلايص نجموا تحطوا الفلوس الوراق، تنجموا تحطوا تليفونكم في وسطه معناها وتسكروه وتخرجوا جوست بيه. فريمون ياسر عجبني واللون ياسر نتاع الصيف عجبني على الاخر. واخترت لكم اون مونطر ياسر عجبتني هبلت عليها مش نورمال. ديجا هاكا وريتكم في الجينيريك. دونك المونجيلا هذايا تنجموا تلبسوها بسانتور هذايا وتنجموا تبدلوا سانتور. هذايا مونجيلا لونها ياسر عجبني نتاع الصيف وبازيك على الاخر تنجموا تلبسوها مع كل شيء. معناها ما تقولوش ليه لبس ما نعرفش بالاخضر ما تجيش ولا حاجه، لونها نود من داخل تري سامبل عجبتني على الاخر. دونك سي لا بارتيسيباسيون دو بارفوا اللي هي قيمتها 105 دينار. وبيان سور خديت لكم من لا فيلا دو بورجوار زاد عجبوني على الاخر، شخت عليهم واللون عجبني مش نورمال. ان شاء الله انتم زاد يعجبكم. فوالا فيغ دو فيهم هكايا لي ترو هذوما
مزيانين على الاخر هكا نوارات تخوي كي تحطوا شمعه من داخل يبدا الضوء هكايا خارج مزيان كي تبدا الدنيا ظلام مزيانين مش نورمال عجبوني على الاخر من عند اف ديزاينر ابونمون دو 6 موا فوالا دونك عندكم ابونمون دو 6 موا من عند اف ديزاينر وقت اللي تربحوا الغانيون تنقلها بالضبط كيفاش تعمل بوغ افوار سون ابونمون يوليو يجيوها لي ماغازين الماغازين تاع اف ديزاينر حتكشي للدار الماغازين هذايا انا يعجبني على الاخر فريمون انا فرحانه برشا اللي عندنا ماغازين تونسيه هكاكا طياره الكاليتي هكاكا والكونتوني هكاكا انا جو لي انكوراج فيفمون وعندكم بيان سور le banc نتاع Oasis Art نتاع توني زادا la deuxième gagnante elle va passer la journée avec la première gagnante معايا انا في استوديو نتاع توني وباش تعمل لي سيونس شوتينغ مع la première gagnante voilà le deuxième lot لو troisième lot اول كادو باش نوريهولكم حاجه مزيانه باش نوريها باش تاخذوا بها فيما تبقى من الصيف الكوفان نتاع توسكاني هذايا اغزروا ما احلاها هذايا سي لا نوفيل كوليكسيون تاع لي كوفان تاع توسكاني ياسر عجبتني كيف فيها برشا الوان هكا تحسوا الصيف هذايا ايغال صيف دونك عندكم الكادو هذايا اول كادو لو كوفان هذايا من عند توسكاني عندكم من عند كيس بيوتي شوبس بالطبيعه 5 مونوفار بيير روني اللي هما دي بازيك العاده والعويد اخترت لكم كان لي بازيك دونك عندكم لو مارون le top un peu plus foncé وعندكم le top irisé وعندكم le crème نقولوا خاطر il est ni blanc ni beige donc le crème عندكم 5 فار من عند بيير روني عندكم 2 vernis من عند بيير روني احمر ونود دي بازيك بالطبيعه وعندكم لو غلوس نود من عند بيير روني دونك هذوما من كيس بيوتي شوبس دونك ابري عندكم من عند هابي ستريت بوانتين لو سيت اللي يبيع اون ليني لي برشا حاجات يبيع دي اكسسوار يبيع دي سوان يبيع مكياج يبيع برشا حاجات دونك هابي ستريت بوانتين زاد عطاوني برشا حاجات باش نهديوهم لكم دونك في اللو الثالث فما لو كيت كلينيك هذايا فوالا ان كيت دو سوان كلينيك نتاع كل يوم لي بروتيكتور دو جور هذوما وعطاكم زاده اون باغ قيمتها 90 دينار سي ان كود كور بور موا الباغ هذايا بتاتخ مش ظاهره بالكدا اما مزيانه مش نورمال عجبتني على الاخر لونها يتبقى مش لونها ان فيت الضوء كي يبدا فيها تبدا تبدل ولا كيفاش مزيانه على الاخر بون هكايا فلو اما مزيانه مش نورمال سي اون باغ دو لا مارك بريل حلوه مش نورمال عندكم لعند لا فيلا بالطبيعه لي بوجوار هذوما لي بوجوار زاد عجبوني على الاخر لي بوجوار ياسر يفطروا نتاع لا فيلا انا اخترت من كل بوجوار زوز باش ما يبداش هكا واحد وحده خايب دونك اخترت لي دو هذوما زاد ياسر مزيانين عجبوني واللون نتاعهم عجبني على الاخر وعندكم من عند فلور دو ليس لو ميم بون كادو دونك هذايا لو troisième لو le rabat de la valeur de 400 dinars donc عندكم من عند هابي ستريت بوانتين le tableau هذايا voilà عندكم un tableau من عند هابي ستريت بوانتين عندكم زاده un parfum pink sugar eau de toilette donc عندكم le parfum هذايا فيه 50 مليلتر وعندكم ان سيشوار دو معرفش شنو اسمه سيشوار اسمه مش سيشوار اسمه حاجه اخرى ما نعرفش شنو دونك عندكم سيشوار هذايا نقولوا له سيشوار احنا دو فواياج من عند دو لا مارك ريمينغتون من عند هابي ستريت بوانتين وعندكم من عند دوموازيل بيو لو تريو بوتي فيه بروم ريفي فيه او ديماكيانت وفيه كريم دو جور دونك فوالا من عند دوموازيل بيو وعندكم من عند تاج عليك سي اون كرياتريس تونيزيان زاده سي اون امي ا موا ناديه عطاتني دي بوندو بور لو جيف اواي زاده دونك عندكم لو بوندو هذايا هكا وريتكم انا في الجينيريك كيفاش يتلبسوا فوالا ان بوندو دوري وعندكم زاده من لا مارك استرا
لو لايلاينر نوار اي لو ماسكارا دونك دي بازيك بالطبيعه. وعندكم عند هابي ستريت بوانتين توا لقيتهم لي دو فيرني دو لا مارك اسي ان ارجنتي و ان بلو هكا ان بو ايريزي فوالا. دونك هذايا اللون الرابع. اللون الخامس قيمته 300 دينار. عندكم ان لو دو ماكياج من عند كيسس دو لا مارك فيبو لا باليت كوريكتريس هذا تستحقوها مش نورمال. عندكم لو بلوش كريم فيه دي كولور هكا فيه 3 كولور عرفتوا نتوما كي تعملوا يوليو لون بركه ياسر عجبني هذايا شخت عليه على الاخر. عندكم بالطبيعه لايلاينر اي لو ماسكارا بريسك في الليلو الكل فما انا لايلاينر يا ماسكارا. انا لي بازيك نتاعي مش لي بازيك لي انديسبونسابل نتاعي في حياتي هما لايلاينر والماسكارا. نجم ما نعملش فون دو تان اما لازمني نعمل الايلاينر ولازمني نعمل ماسكارا. دونك وعندكم فازه عجبتني مش نورمال اخترتها انا بيان سور. Le Color Stay c'est un gloss que vous pouvez utiliser comme un blush زاد لونه احمر هكايا عجبني مش نورمال. هذا دو لا مارك زاد فيبو. ان لو d'accessoires من عند لالا خديجه c'est une créatrice tunisienne en fait c'est des sœurs وامهم عملوا لالا خديجه نتاع زينب كان تعرفوها لا يوتيوبرز زينب بالي غورماند. دونك هاني باش نوريكم شنو عطاتكم للو الخامس حاجات مزيانين مش نورمال. دونك عندكم ان كوليي هذايا فضه مغطسه في الذهب وهذوما لي بيرل شو اسمهم شوارفسكي. عندكم لو براسلي اللي هو كود كور نتاعي ياسر مزيان. عندكم اون باغ وعندكم لي بوكل وهي تسميهم ريحانه فوالا من عند لالا خديجه. دونك عندكم زاده le même trio beauté من عند Demoiselle Bio et un bande cadeau عند Fleur de Lys le même اللي في اللي الاخرين. وعندكم من عند توسكاني mon deuxième coup de cœur les espadrilles هذوما لونهم un saumon orangé fluo قيمتهم 120 دينار. عجبوني على الاخر يا اخي قلت خلينا نختار واحد فيهم برشا الوان هما فما روز فلويو فما جون اورانجي بلو غري ظهر لي. انا اكثر لون عجبني هذايا والغوز دونك اخترت لكم اللون هذايا مون كود كور. اي فوالا بور لو 5e لو هذايا هو. لو 6e لو قيمته زاد 300 دينار. دونك اول كادو في 6e لو ان اوتر كود كور من عند توسكاني. انا لي 4 كود كور اللي عجبوني عند توسكاني حطيتهم لكم في الجيف واي. دونك عندكم لو دوزيام كوفان هذايا مزينو فرانشمون ما نعرفش كان نتوما كيفي ذوقكم ولا اما انا هذايا هبلت عليه مزيان مش نورمال. دونك لي كوفان دو توسكاني هاكم من داخل يتسكروا هكايا تكبسوهم وكل شيء. هذا انا واحده من الناس نمشي بيه البحر ولا نجم ميم نخرج بيه ياسر مزيان وعجبني على الاخر. دونك عندكم من عند كيسس بيوتي شوبس ان لو دو ماكياج دو لا مارك فيبو. دونك نبداو اول حاجه لي روج اليفر بالطبيعه دي بازيك. خديت لكم لو روج ولو نيود الوان مزيانين على الاخر عجبوني على الاخر فوالا. عندكم بالطبيعه كما قلت لكم في اي لو ماسكارا ولايلاينر bien sûr de la marque Vibo. عندكم la palette correctrice et un blush en perle. نتصور لكم يعجبكم البلاش en perle جست تحفظ عليه اللي باش تروحوا ما تبازعوش في القاع. وعندكم اخترت لكم ملاذايا دي فيرني من لي فافوري نتاعي الاخرين. دونك الابيض والغوز بالطبيعه. عندكم de la marque Demoiselle un lot le trio beauté le même que les autres lots. دونك فوالا. وعندكم من عند لالا خديجه ان كوليي عجبني برشا زاده. دونك هاو فيه لهنا هذايا دو لا سوا هذايا فضه مغطسه في الذهب وهذوما دي فري بيرل امبورتي من مصر. عندكم لو كولي هذايا كوم كادو. و بيان سور لابونمون دو 6 mois عند اف اف ديزاينر. فوالا هذايا لو 6e لو. Le سابع قيمته 280 دينار. دونك اول حاجه سي لا بارتيسيباسيون دو هابي ستريت بوانتين. خديت من عندهم حاجه تاع ان كرياتور تونيزيان يبيع في لي كرياسيون تاعو على سيت هذا ويبيع فيهم في برشا بلايص اخرين اما انا عرفته من هابي ستريت بوانتين. دونك عطاكم الرانجمون دو بيجو هذايا مزيان على الاخر
تحطوه على الكوافيز نتاعكم ولا على طاولتكم وتحطوا فيه لي بيجو وتعلقوا فيه برشا فازات. انا عجبني مش نورمال اون بلوس اكحل دونك بازيك ما يقلقش. عندكم لا باليت بوبا هذيا. بوبا سي اون مارك ايطاليان. زاد لي باليت نتاعها يتباعوا على سيت happystreet.1. دونك هاني باش نوريكم الباليت. فوالا دونك هذايا هي الباليت. فيها دي فار بوبيير، فيها دي روج ا ليفر، وفيها ان بلاش، وفيها ان كريون. فوالا ريحتها بنينه على الاخر، ومن البرا مزيانه على الاخر. اون ديري باشيت سواري ولا فازه هكا تلمع، حسيت نعرفش كي تشوفوا فيها ولا. دونك عندكم الباليت هذايا، وعندكم زاده 3 rouges à lèvres ici من عند happystreet.1، un blanc, un bleu et un argenté. وعندكم من عند لا فيلا كيفي انا عندي الموج نتاعي من عند لا فيلا هذاك نشرب فيه قهوتي. كان ما جيتش توا الدنيا داخله بعض شويه، راني وريتكم ديما بحذايا في بيتي نشرب فيه قهوتي، نهزو في العشيه للكوجينه يتغسل نعاود من غدوه انسيبارابل. انا باين نحبو مش نورمال، ديجا وريتولكم في الجينيريك. اما انا خديت لكم من عند لا فيلا ان اوتر موغ. فوالا لو موغ اللي خديته لكم اكحل وغوز، ان موغ بازيك من عند لا فيلا. وعندكم زاده من عند لا كرياتريس ناديه دو تاج عليك لو هيد باند هذايا دوري، اما فيهوش كالفاز هذيك صفراء في الوسط. فوالا وعندكم ان كوليي من عند اسما. دونك هذوما زوج من عند لي كرياتريس تونيزيان اسما زد ديزاينز وتاج عليك. اي فوالا بور لو 7e لو. اللو الثامن عملتو ان لو اتيم بيسكو البيريود هذا تغرمت برشا بتوسكي ايلاينر بلو ماسكارا بلو. قبل كنت نكرههم في الدم، نعرفش عليه البيريود هذا تغرمت بيه. دونك نجمو نقولوا اللي لو هذايا اللي هو التيم تاعو بلو. دونك اول حاجه لا بارتيسيباسيون دو كيسز. عندكم دو لا مارك فيبو لا باليت كوريكتريس. عندكم لو ماسكارا بالطبيعه ماسكارا بومبوم. ياسر عجبني الباكاجينغ نتاعو الماسكارا هذايا ماشي مع التيب ميم سي لونه اخضر. عندكم ان ايلاينر بلو دو لا مارك فيبو. عندكم دو فيرني مزيانين على الاخر، ان بلون اي ان بلو دو لا مارك فيبو زاده. وعندكم لو غلوس اللي حكيت لكم عليه قبيله اللي تنجموا تستعملوه بلاش زاده، لونه ان بو روزي هكا فيولين. وعندكم ان كريون بلو من عند لا مارك جيمي بولين لو بلو هذا لو كولوسال. فوالا دونك باش نقعدوا في التيم نتاع البلو من عند تاج عليك. زاده عندكم لو هيد باند بلو اللي هو كود كور نتاعي، كان ريتوه في الجينيريك اي هاك عملت معاه ماسكارا بلو عجبني مش نورمال، شخت عليه برسمي سي ان كود كور لو هذايا لو بلو الهيد باند بلو. وعندكم من عند دومازيل بيو ان لو تريو بوتي اللي فيه لو بروم او ديماكيونت كريم دو جور كيما لي لو لورين. دونك فوالا بور لو 8e لو. Donc le 9e et le dernier lot de la valeur de 270 dinars. نجم نكون غلطت في الاسم، ان توكا انا باش نحط لكم اون ليست في تحت الفيديو فيها لي لو الكل شناهي فيهم والسوم نتاعهم الفالور نتاعهم قداه. دونك عندكم من happystreet.1 اول حاجه هي اون مونتر. فوالا اون مونتر غريز فيها ان دوري روزي ولا نعرف شناهي تسمى، جيسبر تشوف فيها بالكدا. عندكم من عند اسماء لو براسلي اما هذايا اوريجينال لونه هكا غري بلوتي ولا كيفاه. فوالا عندكم من عند كيسز ومن عند لا مارك استرا. دونك بيان سور لو ماسكارا اي لايلاينر. عندكم لو بلاش هذايا الغوز. عندكم لو جيل افكت فيرني روز من عند استرا زاده جيل افكت هذايا الافي نتاعو جيل. وعندكم اون اوبيك دو لا مارك ايزادورا تعملوا بها الفون دو تان بودر. واخر حاجه هي ابونمون من عند اف ديزاينر بور 6 موا كيما لي ابونمون الاخرين. دونك فوالا بور لو 9e لو. وتوا باش نعديو لي كونديسيون. اي حاجه لازم فيها دي كونديسيون بالطبيعه. دونك باش تربحوا لي كادو هذوما الكل لازم فما دي كونديسيون. كيما انا جو ريميرسي لي سبونسور اللي هما عاونوني باش انا نجيب لكم لي كادو هذوما. نتوما زاده لازمكم فو ريميرسي لي سبونسور. دونك كيفاش
tout simplement il faut les suivre sur les réseaux sociaux كيفاه انا كل شيء باش نحطوا لكم ديتايي في البار دو ديسكريبسيون pour éviter les messages ou les commentaires نتاع وفي كيفاه نعمل وفي شنيا نعمل كذا باش نبدا كليغينيت. دونك تابعوني بالكدا. اول حاجه il faut suivre les sponsors هذوما الكل sur Facebook et sur Instagram. ما عندكمش Instagram ما عندكمش Facebook, il faut créer un Facebook, il faut créer Instagram باش نجموا تعملوا لي كونديسيون هذوما خاطر من بعديك جو في فيريفيي كل شيء بار ديتاي بالرسمي باش نبدا عادله مع العباد الكل باش نشوف كل شيء بار ديتاي. دونك انا باش نحط لكم لي باج لي ليان دي باج دي انستغرام في البار دو ديسكريبسيون. انتوما ما عليكم كان تحلوا ليان تحطوا جيم تحلوا ليان تعملوا سابوني حاجه سهله على الاخر. دونك هذيا الكونديسيون الاولى par rapport aux sponsors. La condition signe, il faut me suivre sur Instagram, il faut s'abonner sur mon blog et s'abonner à la YouTube, à la chaîne YouTube. Donc, عندكم 3 conditions, Instagram, le blog et la chaîne YouTube. زاد حاجات سهلين على الاخر هذوما يتعاملوا بدي سامبل كليك ما كومش تعملوا حتى ايفور. دونك الكونديسيون الرابعه لازمكم تحطوا سو لا فيديو في الباج فيسبوك نتاعي. انا باش نبارطاجي الفيديو هذايا في الباج فيسبوك اللي نورمالمون نتوما جينيرالمون تاو تتفرجوا فيا في الباج. دونك تحطوا كومونتير تحت الفيديو هذايا تقولوا لي شرايكم في الجيف واي ولا تقولوا لي ان مو تحبوا تقولوا حاجه خايبه حاجه باهيه تصرفوا معناها فوزيت ليبر وتماركيو 9 امي قد لي كادو هذوما. دونك كل عبد فيكم il veut participer يماركي 9 بنات في الفيديو هذايا. دونك سي تري سامبل كومونتير vous marquez les amis et voilà. une autre condition البنات اللي يحبوا يشاركوا اللي يحبوا ياخذوا لي كادو نتاعهم لازمهم سوا يكونوا يعيشوا في تونس سوا ينجموا يجيو لتونس سوا عندهم شكون اللي ينجم معناها عبد بلوز موا في عمرهم والا ينجم يجي لتونس. خاطر انا في نهار اللي جو في انونسي لي كادو باش نعمل كيما ان بتي ميتاب لل9 بنات اللي باش يربحوا باش نمشيو مع بعضنا ان شاء الله للصالون دو تي باش نقعدوا باش نعطيكم لي كادو نتاعكم باش نحكيو مع بعضنا شويه خاطر نحب نعرف كيلكو زابوني اللي يتبعوا فيا. انا ماذا بيا نعرفكم الكل نهار اخر ان شاء الله نعمل لكم ان غران ميتاب. بور لو مومون نحب البنات كي فون غانيي سي لو اللي انا اخترتهم معناها من كل قلبي حطيت لكم حاجات من ذوقي اخترتهم لكم انا. نحب ماذا بيا نعرفكم وماذا بيا نشوف رايكم ونشوفكم ان ديريكت. دونك ماذا بيا سوا تنجموا تجيو لتونس سوا عندكم شكون في تونس كي بو فريمون فو ريبريزونتي معناها ونجم نحكي معاه خاطر من بعد باش نحكيو على برشا حاجات ان شاء الله. دونك ماذا بيا تكون في تونس ولا تنجم تجي لتونس ايتترا كيما قلت لكم قبيله. هذايا اون كونديسيون ابا. لا ديرنيير كونديسيون سي بارابور او دو بروميير لو. دونك البنات اللي يحبوا يربحوا لي دو بروميير لو لي زوتر لو انا باش نعمل ان تيراج سور عادي. اما بور لي دو بروميير لو فما اون كونديسيون هذيك هي معناها مش بالتيراج سور. دونك لازمك تبارطاجي الفيديو ولازمك عندك un maximum de j'aime. Les 2 premières اللي عندهم اكثر جيمات على الفيديو بعديك انا باش نشوف العباد اللي بارطاجيو الفيديو بالطبيعه باش ننزل على بارطاج ونشوف شكون اللي بارطاجي الفيديو. اكثر عباد اكثر زوج عباد عندهم دي جيم على الفيديو هذوكم باش يربحوا لو بروميير اي لو دوزيام لو. يعني مش بالتيراج سور باش تربح لو بروميير لو لازمك تعمل ايفور باش الفيديو يجي عليها اكثر جيمات سور طون بروفيل. بيان سور tu partages la vidéo en public نحب tu la partages مش على dernière minute ولا جو سي با قبل بنهار من الجيف واي. نهار اللي حطيت لو كومونتير اللي ماركيت فيه تي زامي tu partages la vidéo وتقول تي زامي معناها يحطوا جيم ولا تصرف. المهم لي دو اكثر عباد عندهم دي جيم على الفيديو هذوكم باش يربحوا لي دو بروميير لو اللي قيمتهم 1150 دينار و ان بو بلوس دو 2000 دينار. دونك فوالا لا كونديسيون باش تربحوا لي دو بروميير لو. دونك فوالا هذوما لي كادو هذوما لي كونديسيون. هذا الجيف واي اللي عندي شهرين نحضر فيه حاسيلو فريمون سي با دو تو فاسيل معناها باش تحضر ان غران جيف واي. حبيت نعمل لو بلو غران جيف واي اللي ينجم يكون تعمل باغ اون يوتيوبرز تونيزيان. جيسبر وصلت للبوت نتاعي وجيسبر هذايا حسيتوه جيف واي باهي. جيسبر لي كادو الكل عجبوكم جيسبر لي لو عجبوكم جيسبر ذوقي عجبكم وجيسبر لي نتوما توا تفرجوا في الفيديو فرحانين كيما انا فرحانه واكسيتي على الاخر خاطر اونفان كملت لميت لي كادو اونفان كملت حطيت لي لو كملت صورت وانفان الفيديو نتوما تفرجوا فيها ما تصورش قداش تعبت عليها. دونك جيسبر سانسيرمون اللي عجبتكم و à la prochaine. باي باي.